لا لا لا، بالله الكريم الا عالمي هذا مكسور البرتقال. ونرجع من جديد ويا الفينو المنتج العراقي. اليوم راح اقول لكم نكهة. جربي اليوم صهوبي الفينو الشكل الجديد مال فواكه، واعطيني رايك. الله فوقك تجملي. والله العظيم طعم مال فواكه كلش طيب. والقطعه بربع دينار. العراق كله اتحدى اذا واحد شايف لو سامع عصير بنكهه النستله وجوز الهند وينباع ب 500. نكهة المالديف اللي صارت ترند بالفينو، وهذا الشمبان لا يروح بالكم بعيد، كله بدون كحول. هذا نكهة العلج القازوز العالمي. هذا الموهيتو mix الليمون النعناع اللي قاعد راس. هذا ال blue الازرق، هلا هلا هلا. وهذا mix التفاح، هذا mix الحمضيات، وهذا الزبيب اللي يريح المعدة. هذا عصير ابو جلده لو tropical بالفواكه الاستوائيه. هذا mix الحامض حلو. هاي نكهة الفواكه التاريخي، mix الاناناس وجوز الهند. هاي نكهة الليموناده، mix berry، mix مال توت الا تاريخ، مكسيكانو بدون كحول من نكهة الليمون. هذا ال mix مال تانجو المانجا والفواكه. هاي نكهة التوت والليمون. شفتوا هاللوحه الفنية من الالوان والنكهات الغريبة فقط بالفينو، والقطعه لا ب 2000 ولا ب3 ولا ب4، ب 500 دينار، متوفر بالعراق وبكل العالم، والكميه خير من الله. دسد يا ابو جلده.